تابعين مركز العاصفة تحت المطر، ثالث يوم العيد، مطر وخير ما شاء الله تبارك الله. طريق دبا مسافي ما شاء الله ما شاء الله، الله يزيد ويبارك. الحمد لله على الرحمة، مطرنا بفضل الله، اللهم لك الحمد. وإن شاء الله يقادم الوقت فتزيد الأمطار بإذن الله. كلها مقدمات ليوم مميز وحافل بالمطر بإذن الله ما شاء الله تبارك الله.